في هاد لو ديابو ديال لا ديجيستيون غاستريك تتم لي ديابو اللي خدمنا بهم سابقا. قال لك en plus de son rôle comme zone de stockage, l'estomac contribue essentiellement à la digestion mécanique du bol alimentaire. C'est-à-dire le rôle essentiel ديال l'estomac c'est la digestion mécanique. فهمتيني؟ عاد عندها ان رول اخر ديال لو ستوكاج. لا ديجيستيون انزيماتيك شيميك، فاش كنقولوا انزيماتيك سيتادير شيميك، يعني الافرازات ديال الكيميائيه اللي غادير لنا لا ديجيستيون se limite surtout à la digestion des protéines كما قلنا سابقا. قلنا ودي لا ديجيستيون ديال لي غلوسيد ولي ليبيد كيبداو من الفم وحنا غاديين، اما بالنسبه لي بروتيين ما كنديغراديوهمش في الفم، هاد لا ديجيستيون ديالهم ما كتوقع لهم والو هما في الفم حتى كينزلوا ليستوما عاد كيبدا لا ديجيستيون ديال لي بروتيين. يعني لا ديجيستيون شيميك ديال ليستوما ديال ليستوما اسونسيالمون كدير لا ديجيستيون ديال لي بروتيين. قال لك se limite surtout à la digestion des protéines. Il est assuré par les endopeptidases ou pepsines. المهم cellules du pepsine عيطونا l'endopeptidase. Alors le pepsine le pepsine هذا هو l'enzyme اللي كيديغرادي لي بروتيين. غيردوا لي البيبسين، غيرد لي البروتين، غيردهم دي بيبتيد. يعني هنايا هو يجي حدا ويقول لك لا ليباز غاستريك ان رول مينور شي لادولت. لا ليباز هو لونزيم اللي كيديغرادي لي ليبيد، ولكن عنده ان رول مينور. عنده واحد الدور، عنده دور ثانوي، نقدروا نسميه ثانوي، واحد الدور ثانوي العكس ديال البيبسين. البيبسين دور اساسي في الاستوما، فهمتيني؟ وهاد لا ديجيستيون ميكانيك ولا ديجيستيون شيميك كلهم كنديروهم باش نترانسفورميو لو بول اليمونتير اون شيم. حيت شنو قلنا ودي راه لو بول اليمونتير كيزي من لوزوفاج، اون فوا غيوصل ليا ليستوما غيترانسفورما اون شيم، غيولي ليا شيم. هذيك الشيما اللي تحت من هاد الهضره كامله غتبين لينا بان بروتيين كيجي ليه البيبسين بلس لاش دو زو كيردو دي بيبتيد ان سون دي بيبتيد. هنا واحد الهضره اللي مهمه، اون بلوس دو سون رول en plus de son rôle dans la préparation des aliments avant leur arrivée dans l'intestin, l'estomac a un rôle vital production du facteur intrinsèque. قال لك اودي زائد الدور الاساسي ديال انها كتبريباري لنا الماكله، باش تبريباري لنا الماكله، كدير لا ديجيستيون ديال الماكله باش توجدها باش ننزلوها للانتستان. ليستوما عندها واحد الدور في الحياه ديالنا. شنو هو لو فاكتور انترانسيك؟ شنو كيدير الى سابقا اللي راجعتو الى رديتو البال لي زوديو السابقين؟ فاكتور انترانسيك شنو كيدير؟ فاكتور انترانسيك هو اللي كيفافوريزيا لابسوربسيون ديال لي فيتامين بي 12. لي فيتامين بي 12 شنو كيديروا؟ فإلا دازوا ليا الفيتامين بي 12 لا سيركيلاسيون سونغين، يعني كيدوروا ليا في الدم، غيدخلوا ليا في لا سانتيز ديال لي غلوبول روج. يعني لا سانتيز ديال لي غلوبول روج متوقفين على الفيتامين بي 12. هاد الفيتامين بي 12 ما يمكنش ليه يدخل للدم، توقع ليه لابسوربسيون بدون الفاكتور انترانسيك. يعني ليستوما كتعطيني واحد واحد الماده اللي اساسيه للحياه بالنسبه للانسان. شكون هو هذا؟ هو الفاكتور انترانسيك. هنايا اخر واحد الملاحظه اخرى، قال لك اون بيرسون كي سوفي اون غاستريكتومي توتال. شنو هي غاستريكتومي توتال؟ سيتادير حيدنا ليه ليستوما كامله، لا لابلاسيون توتال ديال ليستوما. واحد الشخص اللي غادي نحيدو ليه ليستوما كامله كيتسمى لا غاستريكتومي توتال، حيدنا ليه المعده ديالته كامله. قال لك بو موني اون في نورمال ابار دي تروبل ديجيستيف. قال لك ممكن يعيش حياه عاديه لكن ابار ديال اضطرابات هضميه، يقعوا له اضطرابات هضميه ا كونديسيون. قال لك انه واحد الشخص اللي غنحيدوا ليه المعده ممكن يعيش حياه عاديه بغض النظر على مجموعه من الاضطرابات الهضميه اللي غتوقع عليه، ممكن انه يعيش، ولكن بشرط وحيد اننا الفيتامين بي 12 اننا ندقوا ليه واحد البره ديال الفيتامين بي 12. يعني الفيتامين بي 12 ندقوه عليه في الدم ديالو، هذا هو لوبجيكتيف اساسيه ديالو. الا كان الفيتامين بي 12 فوالا راه ممكن انه لا سانتيز ديال لي غلوبيل روج ممكن يكونوا، وإلا كانوا لا سانتيز ديال لي غلوبيل روج ممكن الشخص انه يعيش. اما الا ما كانش الفيتامين بي 12
بلا ما داك الشخص راه ما غادي امبوسيبل انه يعيش، لانه اول حاجه لي غلوبول روج اساسيين للترونسبور ديال الاكسجين، الترونسبورتور اول حاجه ترونسبورتور ديال الاكسجين، يعني اهم حاجه بالنسبه لينا حنايا هو لي سيلول انهم يوصلهم الاكسجين. هاد لو ديابو هذا غادي يهضر لينا على واحد جوج تجارب، غندير واحد جوج تجارب ديال باش نديرو فيهم لي كاركتيرستيك ديال لو كونترول لا كومبوزيسيون دو لا سيكريسيون. كنشوفوا نديرو دراسة لو ديبي و لو كونترول اي لا كومبوزيسيون دو لا سيكريسيون. يعني غنشوفوا دراسة ديال الصبيب، واش عندنا لا سيكريسيون الصبيب ديالها شحال. الصبيب يعني بحال قلتي لا كونتيتي ديال سميتو. لو كونترول شكون اللي كيكونترولي، شكون اللي كيكونترولي هاد الافرازات هادو. لا كومبوزيسيون هاد الافرازات مناش مكونين، ولا سيكريسيون ديالها لا كومبوزيسيون دو لا سيكريسيون. يعني هاد الافرازات هادو المكونات ديالها مزيان. باش نقدر نديرو الدراسة ديال هادشي درنا واحد دو بوش. دو بوش شناهي اول حاجة بوش؟ بوش هي سيت اون بورسيون، بحال قلنا غنعزلو، غنشدو ليستوما غنعزلو واحد لابارتي منها اللي هي لابارتي الفوقانيه ديال الفوندوس، غنعزلو واحد لابارتي منها ياك. بحال قلتي غنقطعو منها، اعتبروها انها نقطعو سي اون بورسيون، سي اون بورسيون دو ليستوما بريباري اون جينيرال او نيفو ديال لابارتي فونديك. هاد البورسيون، الطرف ديال ليستوما غادي نخليو ليه لينيرفاسيون والفاسكولاريزاسيون، يعني غنخليو ليه الخلايا العصبيه او اللويفات العصبيه اللي كيتربطوا به، وغنخليو ليه الفاسكولاريزاسيون، يعني غنخليو ليه العروق الدموي اللي دايرين به. مزيان. غتقول لي علاش غنخليو ليه؟ قول لك باش نعرفوا الكونترول، حيت خصكم تفهموا بانه كما كنعرفوا عامه كاين دو كونترول ديال لا سيكريسيون، يا اما كيكون كونترول نيرفو يا اما كونترول هرمونو. كونترول هرمونو منين كيجينا من الدم، غيدوز لنا من الدم، يعني سيركولاسيون، سيركولاسيون فاسكو سيركولاسيون سونغين ياك. ولي نيرفاسيون، لي نيرفاسيون هما لي نير، الخلايا العصبيه ولا اللويفات العصبيه اللي كتسميهم. مزيان. عندنا دو بوش. اول حاجه عندنا اول بوش اللي غنهضروا عليها اللي هي في هاد الديابو هادي، هي بوش بافلوف. بوش دو بافلوف. هاد بوش دو بافلوف شنو هو؟ سي اون بورسيون ديال ليستوما فونديك، يعني ونشدو واحد الطرف من ليستوما فونديك ونخليو ليه لي نير، يعني الخلايا العصبيه، ونخليو ليه الفاسكولاريزاسيون. يعني اون كونسيرف، راه حطوها لك نتوما في سميتو في الشيما، قال لك اون كونسيرف دو زيليمون، لو كونترول هرمونال لو كونترول نيرفو. ونديرو الدراسه ديال لا سيكريسيون، لا سيكريسيون ديال لا سيكريسيون غاستريك، يعني ديك العصاره المعديه اللي غادي تنتج. غنشوفوا لا كومبوزيسيون ديالها، الكميه ديالتها، ولا كومبوزيسيون مناش مكونه. المهم هنا في هاد الديابو لو بوش بافلوف واش كيجي يسول كيقول لك واش بعدا هو واش فاسكولاريزي انيرفي او لا. انت خصك تعرف بوش بافلوف الفرق بينه وبين هايدن هايند. غندير الديابو لي من مورا غتشوف الهايدن هايند شنو الفرق بيناتهم. المهم لوبجيكتيف ديال هادشي كله بوغ ايتوديي لو ديبي اي لو كونترول لا كومبوزيسيون دو لا سيكريسيون. يعني الصابي والكونترول شكون اللي كيكونترولي؟ واش النيرف ولا الهرمون ولا بجوج؟ دابا في هذه الحاله في بافلوف شفتهم بجوج، يعني كاين الكونترول هرمونو اللي هو دايز من الفاسكولا، دايز من لا سيركولاسيون سونغين، ومن الاوعيه الدمويه، ومن لينير من الخلايا العصبيه. مزيان. هنا لو بوش هايدن هايد نفس الحاجه، غير هاد المره ما غنخليوش لينير، غنحيدو لينير، يعني دينيرفاسيون. يعني الكونترول اللي عندي كونترول واحد هو هرمونال، كونترول نيرفو ما كاينش. وغنشوفو لا كومبوزيسيون ديال لو سوك غاستريك، يعني العصاره المعديه، ونشوفو لو كونترول ديالها، ونشوفو لو ديبي. نشوفوا لو ديبي لو كونترول ديالها واش هو، نشوفوا لو كونترول هرموني واش افيكاس ولا ماشي افيكاس، واش الا كانوا بجوج. بالنسبه غنقارنوا ما بين بوش بافلوف وبوش هايدنهايند. غنشوفوا الى مثلا غنشوفوا لا سيكريسيون تقدر تكون ضعيفه او لا قويه بالنسبه لهايدنهايند، والعكس بالنسبه بوش بافلوف، باش نشوفوا شكون اللي كيكونترولي ليا لا سيكريسيون. هذه غير تجربه، هذه باش نعطيكم القضيه، راه ماشي غير واحد التجربه هو يحطها لك فين كيسولك كيفرق لك ما بين هايدنهايند. تيقول لك بعدا لوبجيكتيف ديال هاد لابوش هايدن هايند ولا لابوش بافلوف بحال بحال pour étudier le débit et le contrôle et la composition de la sécrétion. باش نديروا الدراسه ديال لو ديبي الصبيب ولو كونترول شكون اللي كيكونترولي، واش هرمون ولا النيرفو ولا بجوج بيهم، يا اما واحد منهم واش النيرفو بوحدو ولا الهرمونال بوحدو اولا بجوج بيهم.
ولا كومبوزيسيون، ديال لا سيكريسيون اللي كاينه، واش فيها هادي بزاف ولا هادي ما فيها، هادي ناقصه. هذا هو الدور ديال هاد لابوش هايدنهاوند ولا بوش بافلوف. اما بجوج بيهم كنديرو البورسيون في نفس البلاصه، بارتي فونديك. غير هايدنهايند كنخليو الفاسكولاريزاسيون وكنحيدو لينيرفاسيون، يعني الخلايا العصبيه ما كيبقاوش. ولكن بافلوف كنخليهم بجوج. هنايا هذا الديابو هذا ماشي مهم تا ديك الدرجه كبيره، فيه شي حويجات، واحد جوج كلمات وصافي.